السلام عليكم اخوان. باخرة جاية من الصين طابقة هنا بالعراق، صار لها تقريبا ساعتين او ثلاثة يعني ورا الغداء. طبقت هنا بميناء مقصر الشمالي لأرصفة العشرة برصيف 15 إلى كل الجهات المسؤولة، أولهم رئيس الوزراء، الأمن الوطني، المخابرات، الاستخبارات، كل الجهات اللي موجودة هنا داخل العراق. خلي يتحركون على هاي الباخرة، هاي الإمارات على أساس أنه رافضتها. حتى مدير ناحية مقصر عنده علم هاي الباخرة مرفوض الرجل، ما قال شيء، عنده علم بها الرجل وقاعد يخاطب الجهات المسؤولة. فعلى الجهات الأمنية اللي موجودة داخل العراق وداخل ميناء مقصر والبصرة بالذات يتحركون على الباخرة، خاب بها مرض يضر العالم. فعلى أساس جايين هم هنا اليوم وكاشفينها، فصايره يعني انه صاير علم عند بغداد فموقفينها اساس مبدلين الكادر مالها بالبحر، جايبين غير كادر لحد الان ما معروف شنو فيلمها. فعلى الجهات الامنيه والمسؤوله انه اليوم يشوفون هاي الباخره شنو فيلمها. وجزاكم الله خير. اليوم 8/2/2020 جزاكم الله خير من ميناء مقصر، حاليا داخل ميناء مقصر، وجزاكم الله خير جزاء المحسنين. لا تقصرون، هاي مصلحه العراق مو مصلحه واحد، هاي القضيه قضيه بلد. هذا مرض اذا طبلنا راح يدمرنا دمار. جزاكم الله خير.